تخيل بعد تحفيل الزملكاويه ده كله الزمالك ممكن يلعب كونفدراليه في اخر الموسم. تعال افهمك ده يحصل ازاي. اذا فاز الزمالك في مباراه واتغلب مباراه، وبيراميدز فاز في مباراه واتغلب مباراه، والاهلي فاز المباريتين المتبقيتين، يتساوى الثلاث فرق ب 53 نقطه لكل فريق. هنرجع للمواجهات المباشره. البيراميدز فايز على الاهلي ذهابا وايابا بست نقط، والزمالك فاز على بيراميدز ذهابا وايابا مع ست نقط، والاهلي فاز على الزمالك ذهابا وايابا ومعاه برضه ست نقط. كده هنلجأ للاهداف. بيراميدز سجل في لقاءات الاهلي والزمالك خمس اهداف واستقبل هدفين، معاه بلس ثلاث اهداف. الاهلي سجل خمس اهداف واستقبل ست اهداف، معاه سالب هدف. الزمالك سجل ثلاث اهداف واستقبل خمسه، عليه سالب اثنين. كده يبقى ترتيب الدوري: بيراميدز في المركز الاول ب 53 نقطه، والاهلي في المركز الثاني ب 53 نقطه ويصعد دوري ابطال افريقيا مع بيراميدز، والزمالك يروح كونفدراليه. تخيل الضحك.